الحكومة وافقت الأسبوع الماضي على مشروع قانون بإلغاء الفئات والرسوم لكافة أجهزة الدولة من الأنشطة الاستثمارية والاقتصادية. يعني إيه؟ يعني كانت دايما كل الشركات التابعة لأجهزة الدولة، وزارة الداخلية، الأمن القومي، الإنتاج الحربي، القوات المسلحة، كل ما يخص بالدولة، مش بس الحكومة والقطاع العام، كلها كانت لديها إعفاءات ضريبية. كانت إعفاءات إيه بقى؟ إعفاءات من سداد ضريبة الدخل على أرباح الأشخاص، إعفاءات من سداد ضريبة القيمة المضافة لكافة السلع والخدمات، إعفاءات من الضريبة الجمركية على كل ما يستورد، إعفاءات من الضريبة العقارية، يعني إعفاءات كثيرة أخرى. كان في إعفاءات أيضا على عقود مشروعات محطات سيمنز الثلاثة من الضرائب والرسوم المستحقة، إعفاءات أيضا للموردين من جميع الضرائب في مشروعات الضبع، هيئة الطاقة النووية في الضبع. كل هذه إعفاءات، وكانت المطالبات دايما بتسوية الأرض. يعني إيه تسوية الأرض؟ يعني إنه المنافسة تكون عادلة بين الشركات التابعة للحكومة لأجهزة الدولة وبين القطاع الخاص. أنا مش هعرف أنافسك طول ما أنت عندك إعفاءات وأنا ما عنديش نفس الإعفاءات. وده كان جزء من برنامج الإصلاح الاقتصادي الذي التزمنا به، وهو مفروض برنامج مصري اللي التزمنا به أمام صندوق النقد الدولي. وده الحقيقة قرار مهم جدا.